شو يلا شهاد وليلي. ايوه يا سيدة الود يا الفاتناتي بنات. اسمعي شرهانة، حنا انا وسارة بنروح نتقضى وانت بنحطك بيت الجيران لانك مزعجة. طيب؟ طيب حنا ولا انا؟ لا هنا هنا. لا تعالي تعالي. لا خذي يا اختي، احنا بنروح نتقضى ونجي بعد شوي. خذيها لانها مزعجة والله. شو مزعجة؟ تخلون على اختي، على اختكم عشان نقاضي. هذه مزعجة يا اختي، خلاص انتبهوا لها. طيب طقاق. شو اسمك انتي؟ اسمي شهنة. شيهانة. تعالي تعالي، ما عليك منهم ذولي. تعالي يا شيهانة. اخيرا يلا يلا مشينا. الله. شو اسمك انتي؟ اسمي شهنة. يلا يا شيهانة، هذا اعتبريها زي اختك. لا أنا هذه مين؟ هذه جارتكم، تجلس عندكم 5 ساعات. تعالي العب معي. يلا انتم العبوا وانا بروح شوي واجي. طيب لانا. لانا ودين البقالة. لا طيب، عشان جارتكم الجديدة بوديكم. يلا. ياي تعالي شهانة. يلا. خلنا ناخذ لولو. بروح معاكم. طيب بس خلنا ناخذ لولو. يلا يلا. مستعدين يا اطفال نروح البقالة؟ ايوه ايوه. لا يلا مشينا البقالة. يلا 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 اشتروا اللي تبغوه. انا ابي هذا وهذا وهذا وهذا. يلا بس هذا. okay شيهانة، خذي اللي تبغين. هنا. وش لولو، وش تبغين؟ عصير. تبغين ايش؟ عصير. عصير؟ يلا تعال تعال. ايش تبغين عصير؟ هذا لبن. تبغين هذا؟ خذي هذا. ايوه. يلا بسرعة بسرعة، اطلع اطلع بسرعة. يلا يلا خلصنا الحين بنمشي. اصبر لا يلا يلا. الحين خلصنا من البقالة وبنروح البيت ونلعب. يس. يلا يلا مشينا. يلا لولو، وش اللي في يدك هذا؟ هذا. وش هذا؟ انت وش لامسه؟ وش حاطه؟ يما يا لولو، وش هذا؟ ما وش انت وش لامسه؟ تعالي خلينا نشوف. يلا الحين جاء وقت الرقص. يلا يلا شيهانة ما بنوقف. في فرحة الليلة بهدي خواتي أعظم بيوت الشعر مني هدية، من قلبي حصة ونبض قلبي وذاتي، أكتب شعوري بالبيوت خواتي اللي غير كل البرية، خواتي اللي غير كل البرية، هن عزوتي وتاج راسي وناتي، وأعز والله من حياتي عليا، في فرحة الليل أفرح يا خواتي. عاشوا يلا شيهانة وليلي. ايوه يا سيدة الود يا الفاتناتي بنات خالد حيها الزين. ايوه. ها اصبروا، كنا يدي قلقص. اصبروا خلينا نروح نشوف، يلا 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 تعالوا. يلا عطوني شيهانة. طيب خذي شيهانة. لين ترى شيهانة بتروح. ايه خلي بكرة تجي. شكرا على الرعاية. لا ابي شيهانة، ابي شيهانة. تعالي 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 تعالي. بعدين تجيكم بعدين. لا يا لين خلاص خلص خلاص بتروح هي بكره تجي. طيب يلا مع السلامة. مع السلامة. تعالي لولو. ايش تبغين؟ ايش تبغين؟ وش ذا النسبة؟ خلاص روحي، هذه الأغراض لنا، روحي روحي. افتحي. لا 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 يا بنات جبت لكم أغراض. يلا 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 خذي الأغراض. هذه لك يا جوجو. شكرا شكرا. وهذه لك يا سارة. شكرا شكرا. وهذا لي. الله عطوني. نعطيها. لا لا ما نبيها، خليها تروح خليها تروح. إيه خليها تروح. روحي هنا ما نبغاك. ليه؟ لا احنا ما نبغاك بس كذا. أنت ما تفهمين، خلاص روحي، هذه الأغراض لنا، روحي روحي. ما أبي. شكريني. أنا ما يعطوني. ما يعطونك؟ أنا أوريهم. فيكم على ضعيفة. ها؟ أقول حنا ما نبي نعطيها، هذه أغراضنا، ما نبي نعطيها، حنا البنات ما نبي نعطيها. أنتم ما تستحون، حيلكم على الضعيفة الصغيرة. ها؟ بنت صغيرة. هات وش دخلك؟ يلا انقلع. الشرها مو بعليكم. ني تعال تعال اسحبي عليهم بس، هذولا ضعيفين. ضفضف وجهك بس. يلا يا بنات ناكل. إيه يلا يلا. تعالي ني تعالي. تعال تعال، ايش فيك تصيحين؟ ها؟ هذا مين؟ نواف؟ لا البنات. وش فيهم البنات عليك؟ يعطونا حلاو. بس يا نواف ما يعطونا حلاو. يا ابن الحلال هذول ما ادري وش فيهم يا ولد. خليك مع لينا، بروح واجيك. وين رايح؟ خليك بس. نواف هذا وين رايح؟ والله ما ادري عنه يا ريت. نواف هذا وين رايح؟ والله ما ادري يا ريت. نواف رجع. وش فيه هذا؟ وش جايب هذا؟ ما ادري. شنو؟ تعالي يا نيني. جاي يا ولد. شوفي وش جبت لك. سكري عيونك، يلا سكري عيونك، سكري عيونك. سكري عيونك نيني. ما شاء الله. يلا هذا كله لك. ما شاء الله. يلا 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 يلا. قروب ما شاء الله. وش هذا لك يا نواف عشان الله يسلمك، لكن انا ماني بسر يا ولد. اقول خذها بس. يلا يلا، اهم شيء لا تزعلين. نيني خل احنا نقهرهم هذوليك. ايوه يلا انا متقهرة منهم. يلا يلا. شوفوا انا ونيني وش جبنا. شوفوا تمتعوا. أوب عادي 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 عادي. واو شوفوا. تكفون نبي وحدة، سارة اللي معكم مرة كثيرة. اتخسون. يلا مشينا يا نيني. واحدة. لا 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 لين لا تعطينهم لا تعطينهم. حرام. حرام. لا مو بحرام، انت ما شاء الله قلبك ضعيف يا نيني، ما تتحملين. لا عادي عادي، لا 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 خلاص لا تعطينهم، لا تعطينهم. ما قلبها ضعيف هذه يا بنت، لا تعطينهم يا بنت، لا تعطينهم. خذ واحدة. الله يا ليلي والله انت طيبة مرة. شكرا شكرا يا ليلي. شكرا مرة. اوه انت غبية، مصيحينك قبل شوي تعطينهم الحين. مع السلامة، بس مع السلامة. انا ماني مثلهم، انا طيبة. الله يا ليلي. عندهم ذول. هاي انا اوريكم، انتم خلينا نروح. انا اوريكم، تعالوا. اوه يا عبود لعبنا بدنية. اوه حنا امس لعبنا بدنية، جلدناهم جلد. كفو والله. يلا يلا يا شيخ، يلا يلا سارة مشينا البقالة. يلا. شوف شوف يا عبودي، شوف شوف كنا نلحقهم يا عبود، مشينا. يلا يلا. ما شاء الله وين رايحين؟ ايش دخلك؟ وش دخلك؟ روح روح بس، تقلع تقلع. لا ما في خلاص، روح روح البقالة يا اخي. ايش دخلك؟ روح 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 روح. هين هين هين، انا اوريكم. هاي ورونا، خلينا نشوف. يلا عبودي بنجلس هنا، ما احنا رايحين ابد، بنستقعد لهم، ما راح اخليهم يروحون. جوجو نبي نروح البقالة. لحظة لحظة بشوف يمكن يروحون. والله مو هم رايحين. طيب وش نسوي؟ الحين عندي، تعالي. أوريك فيهم. جاهزة يا سارة؟ جاهزة. أنا أوريك. نواف. عندهم ذول. هاي انا اوريكم، انتم خلينا نروح. انا اوريكم، تعالوا. ترى وين راحوا؟ من هنا. طيب هذا لهم. ها ها فزنا عليهم. يلا نروح البقالة. شفت يا سارة الحين ما حد يتجرأ يضربنا. يلا يلا اشتري. عبود حاجة يا رب، سجل سجل. يلا بينا. برافو. شفتي؟ ها جوجو مين هذولا؟ هذول هم يا عبودي. يلا مشينا مشينا. ترى تعالي تعالي، ما يفهمون ذولا، تعالي نروح نحاربهم. يلا. هاتي هاتي يا سارة. تعالوا. تعالوا. هاتي هاتي يا سارة. سارة سارة يلا يلا. خذوا السلطة يا عبودي. تعال. اخذنا بنوت، يلا يلا حاربيهم حاربيهم. اوريكم. ها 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 فزنا عليهم ثاني مرة. صح يلا. احنا فايزين عليهم، ما نقدر يا عبودي، خربت خطتنا. مشينا. ايوه فزنا، صار الحين ما راح يقدرون يسوون لنا شيء. يلا مشينا. يلا. ليني وصلنا. ما بي بروح، انا بروح البيت. لا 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 ليني قومي. يلا الحين بنطلع كشتة. لولا بتروحين معانا؟ يلا يلا. لا تعالي تعالي. يلا يلا تعالي.